لا تشتت قلبك. نحن ديننا اسمه دين التوحيد، ما هيك؟ منقر كلياتنا هيك. ديننا دين ايه؟ دين التوحيد. ويدخل الإنسان في دين التوحيد بقول لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. ليش سمي دين التوحيد؟ وشو الفائدة من هذه الكلمة؟ الإنسان في الحياة دائما مشتت فيما يحتاج إليه، بده طعام وبده الشراب وبده الكساء وبده الزرع وبده الحياة، مشتت. فإذا تشتتت في الحياة ما عاد تستطيع تصل إلى ما تريد، عجزت عن الوصول إلى ما تريد. لكن الله عز وجل بدين التوحيد جمع لك القوة والقدرة لتحقق ما تريد. تحقيق الإرادة لما بتوحد الوجهة. متى الوجهة صارت مشتتة عجزت عن الوصول ولا يمكن أن تحقق أي نجاح. وأنزل الله في القرآن حتى يعلمنا وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. وإذا تفرق معناتها ما بقى في قوة. كان مثال اللي أنا بجيب لكم إياه أنه عندنا بستان بآخر الجامع، فاتحين الساقية لهالبستان. لما عم يجي المي عم يسقي البستان كله. اجا واحد لهالساقية هي، فتح طاقة على اليمين، فتح طاقة على الشمال، أرض لهالطاقة لهالأرض، طاقة لهالأرض. لما فتحنا هالطاقات شو بيصل للأرض الآخرانية؟ ما بقى يصل شيء، راحت هون وهون. هكذا الطريق مستقيم، تمشي فيه دغري بتصل، أما مشي من هون ومن هون. مثال تاني، بدنا نصل لعند سيدنا الشيخ محي الدين، انتبهوا علي، تاخذ الخط مباشرة الشارع بدون الالتفات يمين وشمال تصل لسيدنا الشيخ محي الدين، صح؟ لكن واحد هو ماشي شاف حارة لتحت، نزل منها، نزل من الحارة، طلع من قدام جامع الحاجبية، نزل لتحت على الجسر الأبيض، من الجسر الأبيض على العرنوس، وإمتى بده يصل للشيخ محي الدين؟ ما عاد يصل. شاف حارة لفوق، طلع على الجبل، طلع على الجبل، من الجبل وصل للتل ومنين، إمتى بده يصل للشيخ محي الدين؟ فإذا طريق مستقيم، لا تميل يمين وشمال، لا تفتح لك طاقة هون وطاقة هون. الحب لله وحده، التوجه لله وحده. فأعطيت الزوجة شقفة، وأعطيت الأم شقفة، وأعطيت الدكان شقفة، والمصلحة شقفة، وهون وهون شتت، ما عاد يصل. بيصلي من غير وعي، بيصوم من غير ذوق، ما بقى في لا صلاة ولا صيام. بيطلع على الحج ما عرفان شيء، بيطلع بدور حول الكعبة، بدور الصفا والمروة، شو انتفعت، شو ما في شيء، لأنه مشتت. فجماع القوة، الله جعل لك قوة روحية، لو هالقوة الروحية تجتمع في المسلم والله ممكن يهدي العالم، ممكن يغير عالم. إذا صلى مين يحمل هالروح بتغير كون بأكمله، بتغير هالروح يلي سيدنا موسى فيها ضرب البحر فانشق البحر، هالروح يلي سيدنا عيسى كان يحط ايده على الميت يحيى، بهالروح جمعوا القوة فتجمعت قوة ربانية، نفخت فيه من روحي بإذن الله. فلما أخذوا هالقوة من الله صار عندهم قدرة لا يمكن للإنسان أن يأتي بها. سيدنا صالح
صلوات الله وسلامه عليه، صلى ركعتين، جمع القوة الروحية، اتجه إلى الصخرة، انفرقت الصخرة طالعت ناقة. هذا شيء عجيب، معقول؟ نعم، هذه القوة الروحية، هذا دين التوحيد. فالمسلم ما عرف من دين التوحيد إلا يقول لا إله إلا الله. أما شلون تجمع قوتك؟ فالشيوخ رضي الله عنهم قالوا للذاكر قبل ما تذكر يا ابني عد اعمل رابطة. مشان ايش الرابطة؟ الرابطة مشان تجمع قوتك كلياتها، جمع هالقوة كلها بروحانية شيخك، ثم لما تجمعت القوة ترك شيخك وتدخل على حضرة الله وحدك. ما في لك تشتت يمين أو شمال أو بيت أو أهل أو ادخل فارغ إلى الله، تجد أنك مع الله في كل لحظة. هذا الفصل. أما ما عرف أنه بجوز الرابطة ولا ما بجوز، الله يرضى عنهم مثلوا إلها مثال، قالوا مثل الرابطة كمثل عصا موسى. أهل الله رضي الله عنهم قالوا مثل الرابطة كمثل عصا موسى، ألقوا حبالهم وعصيهم فإذا هي حية تسعى، كلهم عما يهتزوا، فألقى العصا فإذا هي تلقف ما يأفكون، بلعت الكل. هكذا لما بتجي رابطة الشيخ تبلع لك كل التعلقات، ما بقى في معك غير تعلق واحد بروحانية شيخك. لما تجمعت هالقوة ادخل على حضرة الله ذاكر، فتجد أنك قريب من الله. فإذا روحانية الشيخ فقط حتى يجمع لك هالشتات اللي أنت مشتت فيه، متى ما تجمع الشتات أصبحت واحد، ادخل على الواحد. أنا الفرد عند الموت والفرد في البلا، فارحم الفرد يا فرد. وكما ورد في حديث النبي عليه الصلاة والسلام إن الله وتر يحب الوتر. الله واحد بيحب يلي بيدخل عليه وحده. أما تفايد معك قاعد عم يذكر والوساوس عم تشتغل معه، شو بده يشتغل، شو بده يجيب، وشو بده ياكل، شو بده يلبس، وين بده يروح، وين بده يجي، هو قاعد عم يذكر الله. هذا منين بده يجتمع قلبه على الله؟ ديننا دين التوحيد. وحد وجهتك، اجمع قوتك الروحانية بمحبوب واحد، ادخل على الله عز وجل، فتجد أنك في كل طرفة عين مع الله.